نظيف. اما الباقي، السبحة والعبايات الحلوة مال الصلاة والسجده والهاي، هاي كلها ايه حلوه، اكسسوارات، بس انا ما جبتها وياي دبي، لان انا اصلا ما كنت اعرف اني بدبي راح التزم. والله حقيقة ما مخططه شيء. يعني انا بالعراق كنت اصلي، يوم اصلي يومين ما اصلي. دا احكي لكم كل حقيقه، شو اسوي؟ يعني انا هيك كنت، جمعه اقرا قران، جمعتين انسى، اصوم يوم يومين ما اقدر، معدتي تقوم توجعني. وبالعراق كنت اصلي الصبح والظهر وعوف المغرب والعشاء، وياخذني الواهس اكون طالعه. فمن اجيت دبي، وهذا اكثر شيء اصدقائي يعني الكلش مقربين خابروني، قالوا لي: احنا نعرف واحد يروح للعمرة من يرجع يتوب، مو واحد يروح دبي يتوب بدبي. دبي هي ام السهر والونسه يعني الفر والاشياء الحلوه. انا بالنسبة لي اشوف الله شوكت ما.